Sincèrement, البالون, parce que c'est حاجة ما نقدرش نحيها مني. Avec يعني je préfère quelqu'un qui m'accepte avec mes qualités ou mes défauts. هذه c'est une qualité, c'est un talent اللي ربي عطاهولي، ماشي انا اللي درتو في روحي. J'espère تما ماذا بيا الناس t'accepter هاد الحاجه تاني اللي يقولوا بلي بلاصه المراه في الكوزينه، ولا que ce soit les hommes اللي ماذا به حاجه كيما هذه. ماذا بيا الحاجه تطور هذه ان شاء الله وتدخل في الثقافه تاعنا بلي le football, ça reste un sport اللي تقدر ديرو مراه كيما يديرو راجل. نعم، هذه حاجه مليحه. Chaque fois نخرج من الفاوت يقولوا لي انا نتبعو فيك، انا نشوفو، رانا منا، donc ça fait vraiment plaisir parce que نقابل les fans تاع CRB. مع الاول كنا خايفين ما يacceptيوش، mais apparemment كي يشوفوا هكايا البنات يلعبوا وراهم يسيو باش يرفدوا ال club, genre ça fait plaisir.